السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. شكرا للناس الجداد اللي تابوناو معنا في la chaîne، وشكرا على les j'aime ديالكم في اخر فيديو. اليوم بغيت نهضر لكم على، ندخلوا نيشان الموضوع، la Ono، la Ono من Fragrance World، eau de parfum pour homme، فيها 100 ml. اسمحوا لي، راه مازال ما عرفتش كيفاش كنتبدلوا الكاميرا، لحقاش كيبان عندكم هادشي مقلوب. ما عرفتش الصراحه، دخلت les paramètres ما عرفتش. المهم، هذه الهولوغرام ديالهم باش تعرفوه، ها هو كيشبه ديال Maison Alhambra. هاد العلامه، الكتابة اللي كتكون فيها في الكرتونه باش تعرفوه الاصلية ولا ماشي اصليه. ها نتوما التاريخ، ال code-barres، code-barres. المهم، هكا كتجي كرتونة وهكا كيجي العطر la Ono، photocopie ديال Light Blue، photocopie. قريعه زوينه، واللي عجبني اكثر هو هاد الغلاق. هانتوما ما غاديش طيح، هانت دير اللي بغيتي دير، ما غاديش طيح. ديري واحد اللعيبة زوينه، طق. وهنايا فهاد ال diffuseur ديالها ولا ما اش كيقولوا ليه، فيها FW Fragrance World. كتسمع ديك الطق فاش كتركب، ممكن تهز بيدك هكا ما يطرى لها والو. واليوم دابا كنشوف هاد الجيل عقاش يمشي يدخل شي واحد، راني غير سد الباب. غنرشا قدامكم، شوفوا الريحة ديالها كي دايرة. غادي نرشا هنايا كما العادة ونشوفوا واش غتبقى بزاف ولا لا. بسم الله. في الاول فاش كترشا كتحس بواحد شوية ديال l'alcool، ولكن ما نحكموش عليها دابا. شي ريحه الحامض، اول ريحه غتشمها ريحه الحامض. هايدي عاوتاني، هايدي كتبرد، ريحه الحامض، des notes aquatiques، نوطات بحرية باينة، نوطات بحرية زوينة صراحة. كتطلع مع الراس، توقفتها في الحلقة. زوينة زوينة، كيعجبوني هاد الرواح اللي كيخليو لك ديك، كتبقى دير هكا كتدرج، ما بقاش داك الحامض كما كان في الاول. تبدلات، مالا تبدلات شوية الريحة ديالها. المهم الاخوان، هاني رشيتها، ندوز واحد 3 السوايع ولا ونعاودو نعلمكم ان شاء الله. رشاتها في حوايجي، يلا نتشوفوا ان شاء الله.